السلام عليكم صحاب التور جايدز. النهارده هنزور منارة الإسكندرية العظيمة. اعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة ودوسوا على الجرس عشان تبقوا معايا في كل زيارات للفتح بقى. معاكم محمد أنور ذا ايجيبشن جايد، ويلا بينا نبدأ. القصة بدأت بتأسيس مدينة الإسكندرية عام 332 قبل الميلاد بواسطة الإسكندر الأكبر، واحتلت موقع متميز كميناء رئيسي على البحر المتوسط، وده ساعد على ازدهارها، وأصبحت اسكندرية واحدة من أهم مدن العالم القديم، وكمان بسبب مكتبتها الشهيرة اللي ضمت مختلف العلوم والفنون من كل مكان في العالم. بس كانت المشكلة الوحيدة قدام توافد الناس من كل حتة في العالم لإسكندرية هي المشاكل اللي بتقابل البحارة في تجنب الصخور ومياه الضحلة لما بيقربوا من ميناء الإسكندرية. والحل المشكلة دي كان لازم يبقى في منارة ترشد السفن خاصة بالليل، فأمر بطليموس الأول ببناء منارة ضخمة على يد المعمار الإغريقي سوستراتوس، واكتملت في عصر بطليموس الثاني، واستغرق بناءها 12 سنة تقريبا، واتسمت بعدها فنار أو منارة أو فاروس الإسكندرية، وده نسبة لجزيرة فاروس اللي اتبنت عليها، ومنها بقى اسم فاروس في اللغات الأوروبية معناه منارة، واشتق منه كلمة فارولوجيا بمعنى علم الفنارات. ويحكى إن اسم الجزيرة ناتج عن خطأ في الفهم لما سأل أحد الرحالة عن هوية صاحب الجزيرة، وكان الرد إنها فيروز آيلاند بمعنى جزيرة الفرعون، أي إن ملكيتها تعود لحاكم مصر، لكن الرحالة فهم إن اسمها جزيرة فاروس. واتبنت المنارة من الحجر الجيري وعمدان الجرانيت وجزء مزين بالرخام والبرونز، وكان بعض الحجارة اللي اتبنت بيها المنارة من أنقاض مدن فرعونية قديمة زي هليوبلس ومنف وطيبة، فاتنقلت لها أعمدة ومسلات من المدن الفرعونية القديمة بتكاليف ضخمة. وكان ارتفاع المنارة 120 متر تقريبا، وبتتكون من 3 طوابق. الطابق الأول عبارة عن قاعدة مربعة الشكل فيها شبابيك كتير حوالي 300 أوضة علشان يسكن فيها اللي بيشغلوا المنارة وأسرهم، والتاني كان ثماني الشكل، والتالت دائري. وأخيرا قمة الفنار بيستقر فيها الفانوس اللي هو مصدر الإضاءة، وفوقه تمثال ارتفاعه 5 متر، ويقال إنه الإله بوسيدون إله البحار والمحيطات ذو الشوكة الثلاثية عند الإغريق. وفي المستوى العلوي من المنارة في مرآة برونزية ضخمة بتعكس ضوء الشمس عشان تشرد السفن بالنهار، وبالليل بيستخدموا انعكاس النيران اللي بتبقى شغالة على طول بحرق الخشب وتشبه الفرن. ويمتد انعكاس الضوء لحوالي 50 كيلومتر في البحر، والبعض بالغ وقال إن ضوءها بيتشاف من على بعد 80 كيلومتر، وإن من المنارة تقدر تشوف القسطنطينية، وكمان إن في مراية شمسية ضخمة بتركز الضوء على سفن الأعداء علشان تتحرق في البحر. ومفيش لحد دلوقتي دليل يأكد أو ينفي ده، وفي اختلاف كمان على طريقة نقل الخشب للارتفاع ده كله. في رأي قال إن الخشب كان بيترفع عن طريق آلة رفعة تعمل بالنظام الهيدروليكي، والرأي التاني بيقول إن الخشب كان بيترفع لفوق عن طريق الدواب. فذكر المؤلف فوستر إن صف من الحمير كان في حركة ليل ونهار، صعود ونزول عبر منحدر حلزوني، وهي شايلة على ظهرها الخشب لأعلى المنارة. وانهارت المنارة بسبب سلسلة من الزلازل في الفترة بين عام 965 و 1323 ميلاديا، بعد ما اتحملت كتير من الزلازل على مر السنين، وتم ترميمها تاني، لكن سنة 1375 كانت المنارة انهارت تماما، وبعد 600 سنة من دمارها اكتشف بقاياها بالقرب منها في قاع المياه عند ميناء الإسكندرية، وبكده تكون تالت عجائب الدنيا السبعة القديمة عمرا، والوحيدة اللي كان ليها دور مفيد من وجهة نظر الكثير. وموجود مكان المنارة حاليا قلعة قايتباي، وحتى الآن مفيش ولا منارة عدت ارتفاع منارة الإسكندرية غير منارة جدة بارتفاع 133 متر. ولو كانت منارة الإسكندرية ارتفاعها 140 متر كما يقال في بعض الروايات التاريخية، تصبح هي المنارة الأطول على مر التاريخ. وفضل تصميم المنارة مصدر إلهام لكتير من الناس، واتقالت زي النصب التذكاري لجورج واشنطن بالولايات المتحدة الأمريكية نسخة من المنارة بنفس الاسم في حديقة بمدينة شانغشا الصينية، وشيراتون باتومي في جورجيا بجوار البحر الأسود. كمان منارة الإسكندرية هي شعار محافظة الإسكندرية لحد دلوقتي، وأتمنى في يوم يتم إحياء منارة الإسكندرية العظيمة زي ما تم إحياء مكتبة الإسكندرية. وبكده خلصت زيارتنا وقصة النهاردة. لو عجبك الفيديو ياريت تعمل لايك وتشترك في القناة لأن ده فعلا بيساعد، ودوس على الجرس عشان يجيلك إشعار بالفيديوهات الجاية، وقول المكان اللي نفسك نتكلم عنه تحت في التعليقات. كان معاك محمد أنور زي ايجيبشن جايد في سلسلة لفات حبها وشعارنا أحلى من في المكان قصته. السلام عليكم.